استغفر الله جنان، استغفر الله جنان. لك بابا جاي، والله جاي، بس منطقة اهلك كلها مسدودة، كلها صبات. منين افوت لك؟ سيارتي بعتها من ورا منطقة اهلك. ام داني، اي والله ام داني وتزوجتك. ايش ورطني؟ اي مو اول محادثة بيناتنا كتبتي لي خيو، اي شجاني وما طفرت. ثاني محادثة بيناتنا كتبتي لي انا اختلف عن باقي البنات. إيه ليش ما تخيلتك عندك ذيل وطفرت؟ والله ما ادري، هسه انا تلقاها منك من القطوعات. لا الله خالقني سميط ولا هاي العيشة. لا تقول لي ليش معنى سميط، هسه لا هو شرك لا هو كعك، ما ادري شنو. يلا جاي للجاي. وين جاي؟ وين جاي؟ ادري الصبات ما شفتهن، الشواخص ما شفتهن، الشرطة ما شفتهم، هاي القلافه قدامك ما شفتها؟ لك شنو قدامك؟ تاير طاق بيسيم، واير مال لحيم، كريم ابن كريم. كريم ابن كريم منو؟ ما لك علاقة، لا تتدخل، هذا جوارينا. انت ما تعرف التعليمات مال السيطرة؟ لا شلون ما اعرف، انا اعرف تعليمات السيطرة، ما تشوفني نزلت لك الجامات وشغلت الضوء الداخلي وطفيت المسجل وفتحت لك الصندوق. خلاص خلاص لا تصيح، بعدين انت هيك كلك ثقة واراده، عدل وقبل تطب لك كراده. انت لازم تعطيني اول شيء سنوية الماطور، وتعطيني اجازه السوق والمستمسكات الاربعة. وموظفين اثنين راتبهم فوق المليون. الله الله، لك انت ظريف فاجئتني بظرافتك، لك انت حشاش واليوم قلبك طالق ماش. باو عليك، احنا قدها وكل فروع الكراده نسدها، واسبوع اللاخ احتمال يجيب كفيل. يلا تدخل، فهمت لو لا؟ جيب المستمسكات. زين راح اروح اجيب المستمسكات واجي، بس بشرني احصل اقامه بسرعة؟ اي ننطيك اقامه ونسمعك راغب علامة. لا حبيبي، ذني كلنا نسويه، لا طبوبك للكراده لا ما طبوبك. خرب حظ ال stock، خرب حظ ال expire، طلع تاني المهدده من الكراده. يابا وين كنت؟ بس قول لي وين كنت من صارت الانفجارات؟ ولو انتش عندكم كل ما تلاس جيب الصبات وسد الشوارع. جب لك جب، شو تحاسب القوات الامنية؟ احترم نفسك، ترى اليوم اقلبك صبه واقطع بيك الشارع، لك اقلبك اعلان مال ابر واحطك على السيطرة، افتهمت لو لا؟ بيش قصرنا؟ بس عندنا المواطن منين رايح ومنين جاي؟ ما قلنا له افتح الصندوق، ما قلنا له جيب السنوية، ما سوينا ازدحام واذينا العالم، بيش قصرنا؟ هاي الاجراءات كلها اللي تحكيها لمهن وحطهن وين؟ بالتكمشه. اي عبالي. سيد الله يخليك، هسه جنان في بيت اهلها وتريد هذا الحليب، يجي سهل امري خلفوت، هسه انا تلقاها منك من جنان، لو الله خالقني رقم اربيلي ولا هاي العيشة. هسه انت لو صاعد لك لوري، لو صاعد لك جكساره كان قطيتك بكل جداره، بس انت راس حاجة وجايني بطرق الدراجة، شخبط من عندك. هم دقت، هم دقت، استغفر الله، هم دقت. الو للجنان، انا من وراك كرهت البنات وكرهت اي شيء بيئات، كرهت الحاتات وكرهت السيارات وكرهت الصبات وكرهت الدجاجات. خلاص لك سد التليفون قشمر، شنو قدامك؟ شوب ارنوب دبدوب لقام العب عوب. سيدي اني حتى هاي قوطية الحليب ما راح اودي لها اياها وراح اطلقها. زين هاك انت خذها لولدك، هاك حتى الماطور راح اعوفه. صدق كذب، انا كان من مفيد ذيب اول تالي قط حليب. الله.